سلام كمين يخاطهم أنا كيروس أبرها يبهال ناتا يوتيوب channel لا تنسوا إلى فيديوهاتنا مرعى على لنا مرعاتات الساخر يكون لي إياها بقرهم سر كام تقولوا مجمرة يوتيوب تأتيو يهو يوتيوب آتين يهو هذه أبدا ملك زلا ملك غير الله ناخذ أنا سر كم إلا شيء توين دمو صحيفة مرخويت لهون يهون أنا خيال لهم أبدا أتيت قولوا مجمرة نخو وازئة قرتا أزياء بهال تجراي على ج سبيس يبلاي تجراي على ج لهم ذا صحيفة أنه سيرك مجبري تبزي الله سيرك تلوه بقى قطة همس الله مالتي أزياء دي آية جينا حداش يانا ثلاثة 4 سبسكرايب اللوا زي آية زي أخم تنخوا يهو نخ الله لو اشتأتنا لنا مالتي 56 شيء نمر عنا كأو ناي بوتات ناي عدنا الأرض هو ملقي الله إنه 56 شيء فيديوهات زي مالتيو ولا أتيهم تريو تقوليهم نم فيديوهات زيو فتو وسوي انترهو تقوليهم أو قصالي صبوا له هنا ممهر لولا نجارات كلك الآية بزعنا ناي موبايل ناي طقمت له هنا ابلكيشنات قال لك الآية خالي تي يوتيوب قناه نياتنا خل تشعي قال يتحطى زلوا جنسا يو هنا كيس للنورا بزح او يتو زخنا فيديو نايس ويم دمو ناي ادم درفتات لا نيرسنا ينات خنزيلو يوتيوب سلو بلوك الغورو بزي اهم حدش خفيت له هو مالتيو بزي تمثل تروحوا واجن مجمرة سما تجراي مقالتل تروحوا واتلهم تبون سرچ تقولوا توليهم تجراي مقاللهم قدام بقللوا تجرا على جنت دايلهم بقطታ تروحوا واتوليهم مرتي هذه مثال زي زغرنا انه زي مثل مالتي هاو عاوزي لا رأهم مثل اندحر ام قرات اندحر قن نسيلكم هينو عاوزي على سيتنج ما يعنا سيتنج قمة انا اقرب كنا تمثل الله زي ازيا نايدي ملكت الله نخ الله تنخوا سمعكم لا تهينو ጥራቱ ዝምስል እንድሕር ቀንስ ዝበለ ኮይኑ ኣብዚ ኣትነ ኸዋ ዛ ምልክት ኣላ ብየማን ገጽ ኣላ ታዝበላ እዚኣ 720 ደላ ካብዚ ልልዓል ጥራት ገወርላ ተልዮም ኣብ ገሊኹም ለለ ሰለስተ ይገለ ትል ትኽእል እያ እሱ ጥራቱ ድብዝዝ ዝበለ ይልኾን ኣሳይት ገወር ልዕላት ነኸዋ እዚኣ እያዶ ታይ ትኾንላ ኣብዚኣ ከፍተኛ ያለ የምስል ጥራት ትብላ ኣብዚኣ ወሂው ቀጣው ተኾይኑ ዝቅተኛ የላቀለለ የተወሰነ ጥራት ይምረጥ ተወሰነ ቀንስ ዝበለ ይዝመጽእ እዚ ከፍተኛ كف ياله يمثل طرات لول تجرناي ወይ በእንግሊዘኛ ተሆይኑን አትነኸዋ ኣብዚ ዝምስሊ ትክክለኛ ተቆረጾ ናይ ምስሊ ጥራት የርእየኩም ማለት እዩ እዚኣ የሁለኩም ደሊ እዚኣ ትመስል በዚኣ ካውለለ ሼር ጎርዎ ላይክ ጎርልና ኣብ ገጠር አና ዓድና ቤተሰብና ሕዋተይ መርዓ ለቃረጽዎ እዩ أمزي عينتات بهلا عدنا نخفالت ونشر قورو منم رقود نقر يولي سبسكرايب ونقورو نشاني إنها زختي سبسكرايب القورسة لرأيه بزحني وقن سبسكرايب قورو منو نقود أكم نقر اللي لك عدي زي أخو لكم دلي